السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. كل سنة وانتم طيبين، ويا رب دايما بيوتنا كلها تكون مليانة بالخير والعمار، واللهم يشفي مرضانا ومرضى المسلمين أجمعين، وارزق كل مشتاق بالذرية الصالحة. أنا جاية لكم النهاردة بوصفة حلوة جدا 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 جدا، وصفة من أفضل وصفات التوفير، بكوباية لحمة مفرومة. هتعملي أحلى وصفة وهتملي البيت بالخير والبركة. وديكي شوفي قدامك الكمية قد إيه. ان شاء الله تابعي الفيديو، هتعجبك الطريقه وهتعجبك الوصفه وهتجربيها ومش هتندمي. اعمليها وحطيها في الفريزر في الوقت اللي انت مستعجله فيه. مفيده جدا جدا. يلا نبدا الفيديو ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. انتوا شايفين 3 اطباق من اللحمه. انا مش هعملهم كلهم، انا كان عندي كيلو من اللحمه، فقسمتهم على 3 اطباق او قسمتهم على 3 زي ما انتوا شايفين قدامكم، او كمان كانوا على 4. فانا هاخد طبق من دول بس. الطبق ده عباره عن كوبايه لحمه فقط لا غير، كوبايه لحمه مفرومه. يعني انا كان عندي كيلو، قسمته على 4 كوبايات، كل كوبايه 250 جرام تقريبا. طب الوصفه اللي معايا في الفيديو ده بقى هنستخدم فيها كوبايه من اللحمه المفرومه، بصلايه واحده مفرومه هفرمها فرم ناعم جدا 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 وهسيبها بالميه بتاعتها، وكوبايه من البقسماط المطحون زي ما انتم شايفين قدامكم كده. ده بقسماط اللي انا كنت بضيف عليه الميه واحده واحده وابسه، لان انا مش عايزه البقسماط يطلع معجن او يطلع ناشف، انا عايزاه يكون لاين، وخير الامور الوسط. ومعايا بطاطسايه كبيره مسلوقه وسلقتها وما خليتهاش تشرب ميه كتير يعني وهي بتتسلق، او ما سبتهاش في الميه كتير بعد ما اتسلقت. وبدات بالمصفى كده اهرسها جوه المصفى علشان انا عايزاها تنزل قوامها ناعم جدا جدا وكريمي. لو مش هرسها بالشوكه، لا، انا عايزه اعملها بالطريقه اللي انتوا شفتوها كده. في اي حاجه، في مصفى او في اي حاجه، ابدا اهرسها خالص خالص. هندخل دلوقتي بقى على التوابل. ايه التوابل اللي انا استخدمتها؟ استخدمت ملح، فلفل اسود، رشه زعتر، معلقه من البصل البودر والثوم البودر، بابريكا مدخنه، كمان كزبره ناشفه، ومعلقه كبيره من الفيجيتار الحار، نص معلقه من 7 بهارات او بهارات اللحمه او بهارات كفته اللي متوفر عندك، والفيجيتار الحار زي ما قلت لكم. هاخد الحاجات دي كلها وهبدا اعجن فيها كويس جدا جدا. وخطوه العجن دي خطوه اساسيه ومهمه جدا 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 علشان تحصلي على قوام كويس ومتماسك وتقدري تشكليها، وكمان لما تقليها ما تفكش منك. يلا نكمل الوصفه مع بعض. زي ما انتم شايفينها كده طلعت عجينه متماسكه جدا. جبت طبق جنبي فيه وحطيت شويه من الميه، وبدات ان انا اشكلها. تقدري تشكليها كرات، دواير، صوابع. التشكيل ده حسب رغبتك انت وبالطريقه اللي انت بتفضليها وبتحبيها. طبعا مش هتشكليها، مش هتدهني ايدك زيت او العجينه زيت، علشان خاطر الماده الدهنيه هتمنع ثبات الطبقه اللي احنا هنعملها في في بقيه الفيديو. فعشان كده انا بشكلها بالميه، يعني ببل ايدي ميه بين كل واحده وواحده وابدا اشكلها زي ما انتم شايفين قدامكم كده. خلصت الكميه. كميه ما شاء الله، طلعت كميه حلوه قوي قوي وفيره. على فكره كان في غير اللي قدامكم ده حوالي طبق كمان او طبقين. هبدا اعمل ايه دلوقتي؟ هبدا اضيف لها كفر علشان خاطر لما اقليها. انا جربتها مقليه من غير ما اضيف لها كفر، جربتها مقليه من غير ما اضيف عليها من غير ما احطها في بيض ولبن يعني، وجربتها بالبيض واللبن. الثلاث نتائج احسن من بعض، بس الطريقه اللي فيها فيجيتار طبعا وكده دي طريقه افضل، من يعني انا حبيتها اكتر من مقالتها كده. هنا بقى كان عندي كده كيس دوريدوس من بتاع الولاد، وكيس من الفيجيتار الحار، وكمان كوبايه من البقسماط. قلبتهم كويس على بعض، وجبت بيضه جنبي مع شويه لبن، وبدات بقى احط القطع دي. زي ما قلت لكم الاول عملت جزء من غير ما احطه في البيض والبقسماط، في البيض واللبن. دلوقتي بقى باخد القطع بتاعتي احطها في البيض واللبن، وبعدين اطلعها على البقسماط، يعني زي خطوات البانيه بالظبط. وطبعا بقى حافظي انت على ايدك عشان ما تهدريش كتير في البقسماط او في الفيجيتار بتاعك. خلصنا الكميه كلها زي ما انتم شايفين قدامكم. انا بوريكم بقيه اللحمه عملتها ايه، يعني عملت كفته وعملت لحمه معصجه، بقيه الاطباق. وهنا بقى دخلنا على مرحله التجربه او مرحله القلي. انا هنا قليتها بطريقتين. قليت جزء في الميكروويف، او لو عندك اير فاير ممكن تقلي فيه وهيكون اوفر للزيت كتير. الميكروويف وفر معايا جدا في الزيت، لاني مجرد دهنتها بس. انا حسيتها انها طعمها تحفه، لكن كان الكفر بتاعها مقرمش شويه، انما هنا كانت جوسي وطريه جدا. هنا حطيت الزيت بتاعي على النار لحد ما سخن جامد جدا جدا جدا، وبعدين هديت عليه النار، خليت النار بتاعتي وسط، وبدات احط فيه كفتة اللحمة بقى المقلية، البرجر المقلية زي ما تسموها يعني.
انا لسه مش عارفه الاقي لها وصف. وطعمها من جوه لا هي برجر ولا هي كفته، حاجه كده مزيج مختلف عن الاتنين اصلا. ما تنسوش بقى اللايك والشير والسبسكرايب، ورجاء جدا من كل اخواتي اللي بيدخلوا يرموا تعليق ويمشوا. صدقيني انت بتوقعي لي الفيديو، انت ما بتفيدينيش، انت بتضريني. فلو انت مش عايزه تخشي تشوفي الفيديو او هتخشي ترمي تعليق وتمشي، فشكرا لحضرتك او شكرا لحضرتك، وبلاش بناقص منه التعليق. في ناس بتخش تعلق لي مره واثنين وثلاثه على نفس الفيديو، لانهم اصلا ما بيكونوش بدأوا الفيديو، فعلشان كده اصلا تعليقهم ما بيثبتش، او علشان كده هم ما بياخدوش بالهم ان هم شافوا الفيديو او لا. المهم نرجع لوصفتنا تاني. خلصت الآلية، وزي ما انتم كنتوا شايفين في الفيديو بتاخد مهدية اللي عليها النار. اللون طبعا تقدري تتحكمي فيه غامق فاتح، انا الفيجيتار بتاعي اصلا غامق، فهخليها اخدت لون شويه. انا بحب اللون ده، ما بحبش الذهبي الفاتح. اللي اتبقى الكميه بتاعتي دخلتها الفريزر، يعني قليت في الميكرويف وقليت في الطاسه، وقعدنا نجرب ونشوف. واذا كنت بقسمها لكم بفتحها لكم من جوه شكلها عامل ازاي. انا قدمتها مع بطاطس وطماطم شرايح وبطاطس مقليه وكاتشب ومايونيز. تقدري تقدميها مع اللي انت تحبيها، وتحتيها كده رشه من الكزبره، حاجه دلع الدلع، وشويه عيش او شويه مكرونه زي ما تحبي. اتمنى الوصفه تكون عجبتكم، كمان تكونوا استفدتوا منها. واليومين دول احنا في ظل عايزين اكبر قدر من الوصفات اللي ممكن تكون بتوفر لنا. بحبكم في الله، وكل سنه وانتم طيبين، وانتظروني فيديو جديد.